يا رب، لا أحد يسمع صوت قلبي غيرك، ولا أحد يعرف ما ترسمه مخيلتي من آمال وأحلام غيرك. إني توكلت عليك فأنت حسبي ونعم الوكيل. اللهم احفظني من عيون تترقب حياتي، واكفني شرها، وأبعد عني من يود أن يضرني. أعوذ نفسي وعائلتي ومن أحببت بكلمات الله التامات من شر ما خلق.